قال لك المانيكور اخترعوه الفرنسيس باش يزينوا به الظوافر. في تونس يقمروا به القصاع، الطناجر، البانوات والكراسي في العرس. قيل لأعرابي: لماذا لا تتزوج؟ قال: إني أخاف الأبيضين. قالوا: وما هما؟ قال: الكوش والحليب. حبيت هكا باش نرقد، جت على بالي حكاية سي مطران. الكراسة 48، علاش ما كملوهاش لل50؟ ولا زعما الصفحتين زادوهم الكراسة 72؟ واحد يطلب يا كريمة متاع الله، تعدى راجل مد له 200 فرنك، هاي قال له ادعي لي باش نشري دار وكربه ونعرس. قال له هذا من كل حتى دعوة شر ما يجيبوش. واحد حب يخطب طفلة يا أخي، مشى يسأل عليها في جارتها، قالت له: وليدي الحقيقة متاع ربي خلي خرجوا معاها الكل يشكروا فيها. واحد مشى يخطب في طفله، قالوا له ما زالت تقرا، رجع لهم 6 متاع العشية. قال لك تعدي في ال permis، قالها كيف تنزل على l'embrayage وال frein مع بعضها ماشي يصير؟ قالت له capture écran. واحدة باش يخطبوها قالت له: بابا شنو نطلبوا منه اللي بيجي يخطبني؟ قال لك كان قبل بيك نطلبوا منه السماح. وليد دخل نكتة. اعطاه لمرته الكرهبه، قالها استحفظ على l'essence راهو غلاء، خرجت بها وعملت له تليفون، قالت له انا لقيت المازوت ارخص عملت plein.